أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الجواد الواسع الذي لا تخفى عليه الطلائع ولا تضيع عنده الودائع وليس لصنعه صنع صانع. هو للدرجات رافع وللدعوات سامع وللظالمين قانع ولأمة رسوله صلى الله عليه وسلم شافع. سبحانه من إله من توكل عليه كفاه، ومن آمن به هداه، ومن طلب منه أعطاه، لا معقب لحكمه ولا راد لقضاه. هو أول هو آخر هو ظاهر هو باطن، ليس العيون تراه. حجبته أسرار الجلالة، ما كان يعبد من إله غيره، والكل تحت القهر وهو الله. إلهي وسيدي ومولاي، بك تقرب المتقربون في الخلوات، ولجلال قدسك سبحت الحيتان في البحار الزاخرات. يا رب أنت الذي سجد لك سواد الليل وضوء النهار. يا رب أنت الذي سجد لك الفلك الدوار. كل هذا يا ربي لأجل أنك أنت الله الواحد القهار.